عندي كيلو ديال الدقيق مغربل، دقيق فرص. المكونات اللي درت غنخليهم لكم مكتوبين اسفل الفيديو. هذا هو القوام اللي خصنا نحصلوا عليه. العجينة كنخليوها رطبه وما كندلكوه ما تحاشا، غير كنجمعوه. عاد نغطيه يخمر ونرجع معكم. ملي كيخمر كنديروا له هاد العملية كما كتشوفوا، لقاش راه ما دلكناش، هذه هي صافي راه دابا غادي تدلك لينا. رجعت معكم بعد ما خمر. الخمرة الثانية دابا غادي نقطعوه كويرات. قطعت كويرات صغيورين كما كتشوفوا معايا، كل كويره عندي فيها 47 غرام باش يجينا الحجم ديال المغزل. كنغطيوهم باش ما يقصحوش على الوجه ديالهم، صافي كنبقاو كنقرصوا فيهم. هنا لاطه اللي غتدخل الفرن درت فيها الورق ديال الطبخ وكنحصروه هكا عليهم واحد شوية. بعد ما قرصت كلشي دابا غادي نغطيهم ونخليهم يخمروا. خمروا مزيان كما كتشوفوا معايا. الفرن عندنا مشعول من الفوق ومن الاسفل سخن مزيان. غنطيب كلشي ونرجع معكم. رجعت معكم بعد ما طابوا، راه ما كنحمروهمش غير القياس. عندي هنايا خيزو البصله وكروم مقطعين رقاقين مشحرين بشوية ديال الزيت البلدية والابزار وشوية ديال الثومه، والحشوه تبقى اختيارية. وعندي الطون ديال الزيت. كندير الفروماج ديال الدهن وكندير هذاك الطون وكنزيد واحد شوية ديال الجبن موتزاريلا صافي وكنسد. هذه غندير معكم فرماج مثلث درت وحده، وعاد نزيد شوية ديال البصله وشوية ديال الخبز وكنسد. كتجي لذيذة بزاف غزاله. كنقوزوه في الارض ديال البانينو وعاد نقطع لكم كيفاش جا من الداخل. كيجي معلك غزال بزاف وصحة وراحة.